اخوان السلام عليكم، صباح الخير، نهاركم مبروك، الله يدخلكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو ان شاء الله، والله يسمعكم خبر الخير. المهم اليوم عندي واحد ال bricole وعندي فيه الطريق كاينة كثيرة، تقريبا عندي واحد الساعة ونص ديال الطريق، ولكن الحمد لله. المهم خليكم معايا غتشوفوا كلشي ان شاء الله. يلا نهاركم مبروك. هاد البلاصة اللي كنوريكم دابا بعيدة على المدينة تقريبا شي 100 كيلومتر. شوف كيفاش داير، تقول شي حاجة في الطريق 100 كيلومتر بعيد، يعني غير الخلا هادي. شوف الطرقان كيفاش دايرين، الدنيا نقية زوينة. شوف الدنيا كيفاش دايرة، شوف هادي راه وسط الغابة، شوف الناس فين ساكنين. الاخوان ضربت تقريبا واحد 100 كيلومتر، واللي مصيفط لي l'adresse صيفط لي غالطه، واكدت عليه اول مرة كطرى ليه. ضربت 100 كيلومتر والله العظيم 100 كيلومتر ضربتها، وفي الاخر l'adresse غالطه. غنرجع عاوتاني تقريبا واحد 80 كيلومتر غادي نرجع فيها خير. الصبر، انا دابا لقيتوني كندير l'essence. هاهو فراسكم واحد القضية، هاد الصباح حفظني الله، الله يتحفظني الله. مشيت راه وريتكم البلاصة فين كاين، بحال الشكل ديال الغاب، وسط منا واحد الدار كبيرة، وهذيك الدار دايرين ليها قدامها واحد الباب، وانا حطيت الطوموبيله ديالي وصيفط message لل client كنقول ليه صيفط لي الكود ديال الدار، وانا راه غالط في الدار. عرفتي والله العظيم خرج ما عرفتو عكاز، ما عرفتو pistolet، ما عرفتو شنو هو، هازو واحد الراجل كبير. سولني قال لي شنو بغيتي؟ قلت ليه انا راني جاي باش نقاد لك اللعيبات عندك في الدار. قال لي يعني لعيبات، وانا نقول ليه واش هذا الرقم كذا كذا، هو يقول لي لا هذا صيفطوا لي الرقم انا بغلط. غادي نتصيد هاد الصباح، وجاب الله بعيد عليا، جاب الله بعيد، راه ما بينو وبينو يعني تقريبا مسافة. الانسان يرد البال، دائما يرد البال. الغلط ديالي انا كاين نثبت عليه واش العلم هو هذا، واش هو هذا، واش هو هذا، نثبت عليه مزيان. صيفط لي هو العنوان غلط، راك شوف بحال الشكل ديال الغاب، داك الشيء كيخلع. شي بحال دابا هذا كون مشيت عنده انايا بالليل، بحال مثلا قلت ليه انا درت معاه ال appointment، درت معاه ال rendez-vous في من 4 الفوق وطيح الظلمة هنا، غيخرج غيتيري فيه. دايما خاص ديما يرد البال، راه ما كاينش هذيك القضية. انت شوف العنوان غلط، والله العظيم ضربت 120 كيلومتر باش مشيت عنده، وبقيت كنتسنى قدام باب الدار، كنصيفط ليه message، كنصيفط، هو رانا كنصيفطو لل client الاخر، وال client الاخر راه خرج لبرا وكيتسنى فيا، وما حتى خرج عندي مول الدار. What do you need؟ قلت لي انا رانا، هو يقول لي ويخ باش بحال شي ما عرفتو عكاز ولا ما شي حاجة حاطه في يدي، وانا عيط زعما هو ما كنسمعوش مزيان، وانا عيط ليه في التليفون، من عيط ليه في التليفون كيبان لي التليفون ما هزوش. قلت ليه انا راني قدام الدار وكذا، انا هو جيت غادي نقاد لك وغنقاد لك. قال لي لا. قلت ليه بلاتي نتشيكي العنوان. قلت له عاود صيفط لي العنوان ديالك، صيفطوا لي. قلت ليه راك صيفط لي العنوان غلط، ولكن ماشي مشكل. عاوتاني شاد الطريق، عاوتاني العنوان ديال الراجل، ردوا البال. ولا قول يلا خاصني نرد البال، يلا خليكم معايا نديكم عند client. I do have this, but كاين بعض المرات شي client كتمشي عنده. هذا بهذا الفيديو راه غنوريك فيه، نوريه لكم، نوريكم غير ال client اللي مشيت عنده وما شديتش عنده الخدمة. يعني كيصيفط لك التصاور، كيصيفط لك كيقول لك ها شنو غدير ليا، شنو غدير ليا، شنو غدير، كنتفقوا على الثمن، انا كندير الحساب ديالي شحال من ساعة غادي ندير، كندير الحساب كلشي. وفي الاخر فاش كتمشي للبلاصه اللي غادي تقاد فيها كتلقى هذاك الشيء اللي عندك لا علاقة ما بينو داك الشيء، وبدا يقول لك دير معايا ثمن مزيان. انا في هذا الشيء ما كنديرش المزيان. قلت ليه اتفقت معاك على 1 2 6 مادام، ما تقول لي 3 لا 4. حيت دابا هو مشيت النوبة اللي اتفقنا، بحال مثلا اتفقنا معاهم هاد الخاميه وهادي وهادي وهادي، 3 الحوايج غادي نقدم لك بهاد الثمن 6 مادام. ملي كتجي كتولي فاش وحيد ليا الخاميه وسد ليا دوك التقابي باللاندوي وفيني وصبغهم، وعاد حط ليا العلاقة، وماشي علاقة وحده، جوج، اتفقت معاه على وحده. اوكي الباب قالت لك كاين في الجهة وحده مضروب، ملي كنقلب الجهة اخرى كنلقاه حتى هو مفرقع، قالت لك حتى هو قادو. واحد البلاستيكه ديال تحت ما قالتهاش، قالت لك حتى هي غتركبها ليا، ها هي انا كنتصنت ليها. ثاني حاجة كاين الجوان ديال الباب، قال لك حتى هو غادي تعاودو، ما قالتهاش، انا كندير ليها. عندك واحد les poignées باش كتجر المجر، قالت لك لا، قالت لك غتحفر ليهم بلاصتهم وندير وحدين جداد. قلت لها ماشي مشكل. من جينا الثمن قلت لها هادشي اللي اتفقنا عليه دابا، انت قلت لها راه قلت لي 6 الحوايج، قلت لها وحنا اتفقنا على 3، قلت لها غادي نزيد الثمن، قالت لي لا غالي عليا. نقول لها تهلاي في راسك. راه واخا يبان لي بان راه جاي ضرب تماره، الطريق ضربتها، ولكن لما كانش مسلكني ما مسلكنيش، ما غاديش نبقى نضيع الحجرة انا. حيت كدير الحساب ديالك واحد الثمن، ما مسلككش بلا ما نبقى نضيع الحجرة وبلا ما نبقى نقول زعما راه لا نشدو بثمن ناقص، اي ما نشدو بثمن مزيان ولا ما نشدوش، ماشي ثمن مزيان تسامو زعما راه نضربها حتى الدور، ثمن مناسب. يعني ملي كندير الحساب ديالي انا واحد 20 دولار دات ليا للساعة، فهمتي؟ الا غادي نضرب عندها 10 السوايع تما داير معاها انا 200 دولار، ولكن هي شنو باغا دير؟ باغا تضربك قال من داك الثمن. اللهم قلت انا بلاش، اللهم نرجع بحالي ونبقى هاني. علاش؟ انا من داك النوع اللي غادي نبقى خدام ونخدم خدام وانا معصب، اللهم بلا ما نخدمها. والاولاني رانا شرحت لكم الاولاني، الواحد اخر عاوتاني مشيت عنده البارح، باكستاني، brother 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 brother، بقى لي ديك brother brother بديك الهضرة ديالو راه ساهل. ملي مشيت بقيت كنشوف انا. المهم هاد الفيديو غير البريكولات اللي كنمشيو ما كنشدهمش باش تعرف بان راه ما كاينش ديما الزوين، راه كاين بعض المرات الخايب، خاص بنادم ضروري بنادم يصبر. المهم هادشي اللي كاين. شوف جات شي حاجة من هنا للعشيه غادي نبارطاجيها معكم، ما جاتش راه غادي نسالي هاد الفيديو هنا ونمشي نضرب تدويشه ونرتاح ليا مع راسي، ما باغيش نتعصب. حيت هادشي كيعصبني ملي كضرب واحد 120 كيلومتر والصرف وما كي مع الخوا الخاوي كيعصبك، وخصوصا بانك اتفقتي معاه في التليفون واتفقتي معاه في كل شيء. ولكن ماشي مشكل، الخير فيما اختاره الله، ما كنعترضش الامر الله، الخير فيما اختاره الله. يلا تهلاو في راسكم. اخوان، ال bricole اللي عندنا اليوم هو هاد الشيء كتشوفو كامل غيتحيد. شوف كيفاش داير من الداخل، شوف من الداخل هادشي كامل غيتحيد، هاد لافابو كامل غتبقى قرعان وغادي تحط واحد جديد. غنوري لكم راه كاين لتحت، ها هو فين هو الشيء جديد. واش تقيل ولا ما تقيلش؟ راه تقيل هادشي. وي العذاب مع الاخوان كاع ما شدينا هاد الخدمة مزيان. نصيحة لله، الناس ديال باكستان التخربيق مابقاش تخدموا ليه. عرفتي دار معايا ثمن، فاش جينا هنايا لقينا ثمن اخر. ها هو كيهضر مع شي شحال ثقيل هذا. راه بغيت نطلعو، خاصني ليه واحد 200 دولار نعطيها لبنادم باش نطلعو. حنا شادينه واحد سقلاروب وعاد زيد نديمونطي داك الفوقاني. باش ديمونطي الفوقاني خاصو يعطيني داك الثمن تاع مع يعطيني باش نديمونطي الفوقاني، عاد زيد باش طلع هذا، عاد زيد باش l'installation ديالو. انت ولا تقعد، انت ولا تقعد. هاد ال bricole الثاني اللي وريته لكم دابا، اللي حتى الفيديوهات ديالو التصاور ديالو، كان قال لي في التليفون، هضرنا مع بعضياتنا déjà، كنت قديت ليه خدامي الان. قال لك انايا بلاصة لافافو، بلاصة المراية وداكشي، قال لك كلشي هو غادي يحيدو وانا غنجي غنركب ليه قديم ونفيني، يعني غادي يحيد كلشي مزيان. عطيتو الثمن، قال لك لا نقص ليا، نقصنا ليه. علاش؟ حيت انا لا غادي نجيب واحد جوج خدامين يهزو ليا غير هذاك سميتو، يهزو ليا داك من الارض يطلعوا ليا الفوق، وما غادي كيتخلصوش الخدامة للساعة، كيتخدموا النهار. في حالة كاع الا جبت كاع خدام واحد وتقاتلت مع الاخر راه ثقيل بزاف هذاك. حيت علاش؟ حيت جاب البلاكار ديالو بالرخامه ديالو بلافافو ديالو بكلشي ليه، وثقيل بزاف خاصك تحضي معاه. الا مشيت تهرس ولا طاح ولا شي حاجة ما يعقلش عليك تقول شي، يقول لك لا جا صحيح غرموليه، انا ما يعقلش عليك. درت معاه واحد الثمن والله العظيم الا درت معاه ثمن رمزي، درت الحساب ديالي عنده تقريبا، درت معاه تقريبا 25 دولار للساعة. يعني غادي نضرب فيه واحد النهار نديرو 10 السوايع، درت معاه 25 دولار يعني 250 دولار باش نركب ليه هذاك ونركب ليه ال raccord ديال الماء وداك لافابو وندوز بحالي. ولكن من حليت انا القديم ما محيدوش، وهذاك القديم اللي لقيتو يعني هذاك الشيء القديم اللي كان خاصني نردو في لافابو الاخر. الا بغيت نردو ما غيخدمش ليا، علاش؟ حيت كله مدورو بالسكوتش يعني ما خدامش، غيجيب ليا واحد جديد، وداك واحد جديد خاصني نتادابطا معاه عاوتاني. مني قلت ليه هاد الثمن راه اللي تفاهمت معاك راه ماشي هو اللي كاين، قال لي لا brother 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 give me good price I give you all the more job. غادي انا راه ما كنشوفش، قلت ليه المستقبل كنشوف دابا كاين شي حاجة دابا مرحبا، ما كاينش ما غاديش نضيع معاك الحجرة. انا سبحان الله العظيم هذا الفيديو جاو فيه غير الخدامين اللي مشيت لهم وما تشدوش. علاش؟ la communication ما بيني وبينهم دازو ولا كيكذبوا هما. انا ملي كيصيفط ليا بنادم تصاور، كيصيفط ليا التصاور وكيشرح ليا كيقول لي شنو غايقول، كنثبت عليه كنقول ليه هادي هادي هي هادي هادي هي واش هي هي. ولكن ملي كنمشي ارض الواقع وكيشرح ليا حاجة اخرى، علاش؟ راه ملي كتكون مع بنادم face وجات الوجه كيزيد يكثر عليك، كيقول من يقبل ليا بهذا الثمن هذا قليل ودار غنزيدو حاجة اخرى نشوف واش غادي ناكسبتي ولا لا. وانا ماشي من داك النوع. شفت النوبة الاولى ما عجب، شفنا في التصاور هضرنا ميساجات، ميساجات كتعبر كيف بغات، يعني ميساجات كتعبر كيف بغات، يعني تقول لك بغيت نقاد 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 نقاد، وانا راني كنفهمها مزيان، ماشي زوج سوايع نطلق فهمتها مزيان وكنعاود ناكد عليها واش بغيتي ديري هادي ديري هادي ديري هادي ديري هادي ديري هادي. قالت لك هادشي اللي بغيتي، مرحبا، على الراس والعين. ومنين كتمشي للواقع كتلقى حاجة اخرى، كتقول لك لا، حيد ليا وركب ليا. وهذاك الباكستاني قال لك حيد القديم، عرفتي القديم غنضرب فيه نهار، القديم غنضرب فيه نهار. donc الدرك ما غادي تستافدي، ما ربح بيه والو. الا جبت انا واحد شي خونا فلان نعطيه 100 دولار باش يهز معايا من الفوق لتحت، انا شنو رابح؟ انا رابح حتى مالا. هو عند راسو انا راه ذكي، راه نزق، راه قول ودائما واحد النصيحه، واحد الوصية نوصيك، كتفوت واحد خونا في الله هاز المسرار كيضرب ليا في الزجاج. قلت لك دائما ما تمشي شي خدمه، دائما تمشي شي brico ولا تمشي شي خدمة وتلقاه مبدي، يعني بداو في الخدمة ديالو، جا شي واحد اخر بداه وما كملوش، عرف شي حاجة تما anormal. حيت ما يمكنش الدري ولا شي واحد بحالي انا ما يكملش الخدمة ديالو من غير الا بانت لي شي حاجة ماشي هي هذيك، اما ال client ما باغاش يخلصو، ولا في قوة التبعكيك، ولا في قوة الفهامه الخاويه. الاولاني مشيت لعندو حال l'emballage ديالو، بغا يحاول معايا يطلعو ويقاد، ولقيتو بدا كي يدير وما قدرش عليه. عيط ليا الثاني، جابت ال matériel، جابت كل شيء وركبات العلاقات، العلاقات ركباتهم، من ركباتهم تقالهم ويطيحوا ليها. قالت لي راني ركبت كذا كذا، قلت لها لا راه ماشي خدمة هذيك، خاصك التقالات تكون شي حاجة صحيحه. وهذاك ديال الباب ما عرفاش تقادو، هذيك بغيت نركب هاد البلاستيكه، بغيت ندير بغيت ندير بغيت ندير، قلت لها ماشي مشكل. ما كنمشيش، ما كنطلعش لهم الاثمنه، وبنادم كي ما عرفت الله ما عرفتش واش هاد la période فيها قضية ناعسه ولا ما عرفت. المهم راه هكا داير الخدمة، هكا داير الخدمه، ما يمكنش لك دائما تلقاها زوينة، ما كاين الزوينة وكاين الخايب. ها هو بنادم ما يتقلق ما والو، الرزاق الله. كانت زوينة مرحبا، كانت خايبة مرحبا، حنا هنايا باش نخدمو، فهمتي، ما تصادع معاه ما والو. ها هي مرحبا على راس والعين، هذاك الشيء اللي اتفقت معاك النقطة الاولى، هذا ثلاثة ديال الحوايج، ها هي ها الثمن ديالها، بغيتي وهذاك ما بغيتيش مرحبا، نهار اللي تحتاج شي حاجة عيط ليا على الراس والعين. وعاوتاني نفس القضية الاخر، قلت ليه شوف بغيتي هذا الثمن، ها هو، بغيتي نحيد لك démontage، ها الثمن ديالو، وصافي وهنيت راسي، ما نتصادع معاه ما يتصادع معايا، ما نتخاصم معاه ما يتخاصم معايا، وتبقى العلاقة زوينة. المهم الاخوان غادي نمشي بحالي للدار، غنضربها بتدويشه وغادي نتكا مع راسي، نرتاح مع راسي، والله يدير لي فيها الخير. يلا تهلاو في راسكم ونهاركم مبروك، وطلاق هاد السرح.